صباح الخير حبابي حباباتي، ومساء الخير عليكم حبايبي الكرام، متفرجية الكرام، حباباتي كاملين. نعيكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا اليوم حبابي وحباباتي قلت نفرح الحبايب نتاعي ب يعني تلميمة لمونا بعضنا، احنا العائلة، ماما ولادها، خوياني العرايس وولدي. قلنا ندخلوا الفرحة في قلوبهم باش نفرحوه. قلنا علاش ما نديروش هذا اللمة وكل وحدة واش تخدم. قلت نقدم لهم شوية موسكوتشو، شوية la tarte، شوية pâtisserie، كل وحدة بينت الهمة نتاعها. نتمنى ان شاء الله هذه اللمة يا حبايبي تكون علينا وعليكم ان شاء الله، في بيوتكم، في كل بيت جزائري، في كل دار عربية وشاوية وأمازيغية وكلش. حبابي حباباتي، نتمنى هذا القعدة تعجبكم، لمتها قهوة حلوة سخونة. نتمنى لكم فرجة ممتعة، وسلام الله عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، في فيديو آخر إن شاء الله.